تعالوا بقى النهاردة نعمل مع بعض سمك بولتي كده ورز صيادية، بجد هيعجبكم جدا وهوريكم طريقة المطاعم بقى في نفس الوقت بيطلع مقرمش معانا. اول حاجة هنبدأ بالتتبيلة كده. هجيب معلقتين كبار من الثوم. انا بحب اكتر التتبيلة عشان اشيل منها. انتي عايزة تعملي على قد السمك يبقى قللي كل حاجة. انا هنا جبت 2 معلقتين توم كبار وفلفل رومي وفلفل سبايسي، وكان عندي فلفل احمر كده حطيته، مش عندك استغني عنه. وحطيت ليمون، وهحط بقى البهارات بتاعتي. انا ما بحطش خل في التتبيله، بكتفي بالليمون بس. حطيت ليمونتين. هحط بقى معلقه صغيره كده من بهارات السمك وكمون وكزبره وفلفل اسود. خلاص، محدش ينسى بقى البهارات بقى ملح وفلفل وكمون وكزبره ورشه من الفلفل الاسود، وممكن تستغني عنه. وبعدين حطيت معلقة كده صغيرة من الزيت بحيث تلمع معايا التتبيلة، وضربت كل الكلام ده في الكبة وبقى معانا بقى تتبيلة خطيرة. ممكن بقى هنا تشيلي منها، انا بحب اشيل منها في برطمان كده. بينفعني بقى على طول اجيب السمك يبقى التتبيلة عندي جاهزة، بتبل بقى على طول وبيبقى طعمه تحفة. هتبل بقى كده السمك، طبعا غسلينه حلو قوي ومخلينه زي القشطة زي ما انتم شايفين كده. هتبل بقى من جوه ومن بره. بصوا، مش هسيب حته في السمك ما يطولهاش التتبيله. خلاص، هتبله حلو قوي كده. وبعد ما اخلصه بقى اروح مدخلاه التلاجة كده حوالي ساعة ساعتين، يعني مش اكتر من كده، والسمك ما بيحتاجش تتبيله. نعمل مع بعض رز الصياديه. جبت طبعا حله فيها زيت، ونزلت ببصلتين كبار كده، واول ما خد معانا اللون ده عشان يطلع لون لو انت عايزه لون غامق هتستني لغاية اما البصلة تاخد اللون ده، وبعدين هننزل بمعلقة كمون والمية المغلية. انا هنا هعمل كوبايتين من الرز المصري، هنزل ب3 كوبايات من المية المغلية. هنزل بالمية الاول، اول ما تغلي معانا كده هروح نازلة بالرز، وطبعا الملح. يبقى انا ما بحطش غير ملح وكمون. خلاص. واول ما طبعا لازم هنا المية تبقى مغلية، محدش يتخطى الحتة دي. هننزل بالرز كده وهنغطي بقى الرز. واول ما يتشرب المية زي ما انتم شايفين كده، بصوا ما يبقاش فيه نقطة مية، اروح مقلباه وموطية بقى النار وحتى شياطة واسيبه يكمل سواه. خلاص، تعالوا بقى نعمل مع بعض السمك. انا هنا جبت دول 3 معالق من الدقيق كده كبار، عليهم معلقتين نشا، وحطيت رشة من بودرة الزعفران ورشة ملح. دي التلحيسة اللي بيعملها المطاعم، يعني اللي هي بتديكي بقى سمك كده لونه ذهبي، هي دي. ومية كده، واقلب لغاية اما ناخد مع بعض القوام اللي انت شايفينه ده. هنزل بقى في الدقيق كده، ده دقيق على نشا. انا بحب اما اتبل السمك اتبله بدقيق على نشا، بيديني قرمشه حلوه قوي. هتبل بقى السمكه كده حلو من يعني حلو قوي من بره ومن جوه. هفتح كده البطن وادخل الدقيق والنشا كده، وهنفضها حلو قوي من الدقيق زي ما انتوا شايفين. وهروح نازله في بصوا انا هنا عشان ما تبصمش معايا فمسكتها بشوكه. هنزلها كده في التلحيسة اللي احنا عاملينها دي، هتطلع بقى معاكم تحفة ومش هتوسخ الزيت وخطيرة يعني. احسن حاجة تمسكيها كده من الرز بحيث ايدك ما تبصمش كده، زي ما هتحطي السمكة زي ما هتطلع. هننزل بقى كده هنا في زيت. والزيت طبعا يكون محقق درجة الحرارة. هنسيبها حوالي يعني 10 دقايق كده لغاية اما تاخد لون على نار متوسطة طبعا. اول ما تاخد اللون معايا كده هروح قلبة السمك. بصوا بقى، تاخدوا سمك مقرمش ولونه خطير بجد، طعمه تحفة. وهنا طبعا الرز كان استوى معانا، يعني مش قادرة اقول لكم الاكلة دي تحفة قد ايه. وبجد احسن من ما تجيبيها من بره. جربي الطريقة دي هتعجبك جدا.